الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تحستون يستمهرنا مكانة الصلاة زبليو مالت درجان عبية الناي صلاة أب إسلامنا معرخن ديو درجان ناي صلاة عبية ناي صلاة أب إسلامنا عبيو كمو سلازخونه إدماني نبينا محمد عليه الصلاة والسلام كاب تكبارات دق سبات مجمريات أبصاب زقبرلهم صلاة يلهم صلاة بقاري كندز أكل درجان عبيتن تدعلو خينو أب صلاة زلنا أفلطون بصلاة زلنا لبوان ندا سفحن ندا عبين كخيدالو مالتيو كمتي أقدمنا زقلتنايو صلاة مغفرة ناي ذنوب مخانو زنبخا زغفرلكا بصلاتيو صلاة انت رأى سجد كوينون حادثب كل جزء كاب شيطان حلو يزخون مالتيو كاب كيم تكبارات كاب حماء من قدون حلو يخون حادثب انت رأى صلاة سجد انت رأى كوينو مالتيو إذا صلاة زي درجون عبيتون عبيس لزخونه كلهم أنبياء زحلفون بزي صلاة زي وسيا يهبون يرم مالتيهم بل الله عز وجل أوصاهم بالصلاة ولهذا نبي من الأنبياء عيسى عليه السلام انتهي بالمالتي وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا إذن بقاري رب سبحانه وتعالى زعززون ويدمان وسيا ذهابون صلاة كم زخونة يردأنا مالتي ولذلك أنبياء كلاتهم انتهي نيرم مالتهم سجدت خوينهم نتوم أتبعناتهم نتوم تختلتهم دماني بصلاة يواسيهم نيرم مالتهم ولذلك الله عز وجل تايبل وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا زون حدا كابتم أنبياء مالتيو مالت صلاة إزز نيرو زكاة إزز نيرو فتوى برب دمانو خوينو مالتيو إذن بمنتاي وسيا يهبو نيروم بمنتاي يمعدو نيروم تدأت باهلو بصلاة مغنياتو صلاة يناب رب سبحانه وتعالى كقربك هازخيل صلاة كاب من قدك حدث نام من قدك أنعنا كمرحكا زخيل مالتيو ولذلك الله عز وجل آمر النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى إذن صلاة نخززون صلاة نخسجدون الله سبحانه وتعالى أب صلاة زلهم كتتال حيال تعرخ جبرون تعزيزهم مالتهم ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام وسيا يهبنيرهم بصلاة مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أبتنا مجرشا هوتناتهم ويدمانا أبت مجرشا نبرب سبحانه وتعالى خلو تا زلابوان نبورون تاينيرا الصلاة دبل نيرو مالتي حدرخم بصلاة دبل نيرو ولذلك كمو سلازخونو صحابة النبي عليه الصلاة والسلام كمو تابعين كمو دماني علماء بزعبا صلاة قلبوهن قبرن كنزاربن دماني كل غزي يتبابعنا مالتي يزي صلاة زي درجو عبي سلازخونه مالتي وكل الأنبياء بعثوا بالصلاة صلاة تعزيزهم كلهم نبيات مالتهم ولذلك انت دعا أبسيراني أنبياء انت دعا رئيخا الله سبحانه وتعالى بمنتهي إززهم نيرو بصلاة إزازو نيرهم ولذلك الله عز وجل تايلو أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا إذن سجودكم دنبورهم يسجدوهم زنبورو بزي برحلنا مالتي يزيهم كلاتهم زياتهم أنبياء لكن رب سبحانه وتعالى تبدع ساتهم حالفهم بدحريهم زتكوهم كابسلاتكم زوجدلون تايلو فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات نعو نسمس حالفوا نعو مستكوهم جن صلاة فيهم أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات كحتى نفسهم زختلوا زخونوا يلو فسوف يلقون غيايلو أبحو جهنم من كم زاتوين قليت لنا مالتو إذن فالأنبياء بعثوا بصلاة تعزيزهم مالتهم القرآن كقراء كلهم تاي قبض نيرهم خروا سجدا سجود نيرهم مالتو ولذلك انت دارئنا أنبياء أبصلاة زنبورهم أنبياء ناب رب سبحانه وتعالى حتى تقرصنا صلاة كي ترفه كم زناتنا عينت كم زنبره زبره بزوح
ነገራት ኣሎ ማለት እዩ ولذلك ነብይና መሐመድ عليه الصلاه والسلام ታይሎም إن معشر الأنبياء أمرنا أن نعجل إفطارنا ونؤخر سحورنا وندع أيماننا على شمائلنا في الصلاة لهم وهذا يدل على أنهم كانت صفتهم صفة الصلاة كم زناتنا خم زمثل زنبره مالتيو انتهى لهم نحن أنبياء سنيلهم تأزيزنا إنا لهم النبي عليه الصلاة والسلام اتفطرناتنا وصحي عرب مسولت قلطيفنا خنفطر كندونغي خم زيبلنا كومو دماني سحورناتنا دماني قلطيفكا كند تسحر دونغيلكا كتسحر كم زلك هادماني سي كلاتنا أنبياء تأزيزنا مسولو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام دحرين تايلهم كومو دماني أبسلات سني يمانا إدنا أبلعلت أقاما إدنا نخنا نبر سني تأزيزنا يبلو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إذن نبيات بمنتهي كم تأززو نردع مالتي بسلات إذا سلات زيئة مبقارين أنبياء قدامو زنبورو دي تأززو نحنا دي تأززنايو وسيانا رسول عليه الصلاة والسلام دأززونا سلزخوني أبسلات زلنا أقالبو درجة ناي سلاتين يعني عبيت ناي سلاتين زيادة كنفلتو يقبأنا مالتي ولذلك بصحيح مسلم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم مررت على موسى وهو يصلي على قبره لهم الله أكبر بتنا سيدنا موسى زلوا قبر بو حالفة سني يعني سيدنا موسى يسجد نيرهم لهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن الأنبياء يسجدوا خمس نبرو مالتي خرد أنا زي بحدد وشينخ دماني أب صحيحين زلوا دماني النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أفضل الصلاة صلاة داود لهم تازبلت الصلاتني صلاة ناي داود يا ابن نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إذن صلاة يسجدوا خمس نبرو أنبياء وين كي ترفه إن رداء بزمالت ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قبل ليلة الإسراء والمعراج ببيت المقدس جيرهم مسحلفوا الله عز وجل بقدرته وحكمته كلهم أنبياء أكيب لهم مالتيو النبي عليه الصلاة والسلام إمام كوينهم أسجدهم مالتهم ولذلك مس رسول عليه الصلاة والسلام كسجدوا خلوا كم تي رسول عليه الصلاة والسلام تسجدوا وسجدوا مالهم مالتهم مهنياتو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه لهم إذن النبي عليه الصلاة والسلام أمهم وصلوا خلفه إذن تم أنبياء كي ترفوا تزعبي ناب رب سبحانه وتعالى ذكرار بسلاة سلازخونه يسجدوا نيرهم مالتهم والنبي عليه الصلاة والسلام من عزيزومنا يعني أب مجرشة هيوتومين بسلاة وصية هيبهم مالتهم إذن أنبياء سجدوا خمس نبرو نبي عليه الصلاة والسلام مجرشة ناي عدمي أمين بسلاة كاب عززو كمون حتى ملائكة خيترفوا يسجدوا مخانم رب سبحانه وتعالى ويا بحديث كم سلسة قلت لنا كله إذا سلات سني درجاناتو عبيتناتو عبي مخانو يبرحلنا مالتيو ولذلك حتى ملائكة خيترفوا خمد سجدوا النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم نزل جبريل فأمني فصليت معه لهم حد تمجمر يعني صلاة جبريل متيو أسجدوهم مالتيو وهذا الحديث رواه أهل السنن سيدنا جبريل متيو الرسول عليه الصلاة والسلام صلاة الظهر أسجدوهم أبتا مجمر يا وقتها صلاة العصر وين أسجدوهم صلاة المغرب أسجدوهم دحراي صلاة الفجر وين أسجدوهم العشاء أسجدوهم حموش توقت أسجدوهم نصبح حيث متيو دماني إمام كينو الرسول عليه الصلاة والسلام أبتا مجرشا وقتنا صلاة أسجدوهم زهري أبتا مجرشا عصر أبتا مجرشا العشاء كم ودمان أبتا مجرشا ناي وقت وين أسجدوهم الرسول عليه الصلاة والسلام دحراين تايلوم انبقاري وقتنا صلاة أمون جوز خلت إيلهم بمعنى صلاة الظهر مجمريون مجرشون وقتي كسجدهم كله أزيد وقتي أبزمون جوز انت أسجد كايو أبتو وقت تسجد الله مالتيو إذن تايرد أنا مالتيو جبريل عليه الصلاة والسلام كابس يعني الرسول عليه الصلاة والسلام كابس كدوم كم تناتنا صلاة ملائكة خيترفون كم دسجدوا مالتيهم ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام على أب حديث انتهيلهم ألا تصفون كما تصف الملائكة لهم ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربي هاي لهم من الصحابة كم تي ملائكة مسرع جيرهم دسجدوا كم أجيركم مسرعكم سجودوا إلى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام دحرا لهم وقالوا وكيف تصف الملائكة عند ربها يا رسول الله تم ملائكة سني كما يلوم دا أصفناتهم يقبروا إلهم مساعدتهم الرسول عليه الصلاة والسلام إلهم يتمون الصف الأول
فالأول تقدماي مسرع مسملئ شعوت تخالأي ملو تخالأي مسملئ أبتسال سيخدو إلى النبي عليه الصلاة والسلام إذن إذن تا يرد أنا مالتيو حتى ملائكة خيطرفة يسوقدو مالتيهم إذن صلاة درجون عبيتون عبي مخانو يرد أنا مالتيو بل النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أتت السماء لهم وحق لها أن تأت أطت مالت دمص عينت كسمع خلها أطاي بحال بعرب مالتيو بقامكو عربيا إذن سماي سن دمصي أسمعها يعني برتع يعني دمص مالتيو بمنتاي مالتيو بخبدتنا ملائكة بت ملائكة مليئهم مدلو مالتيهم حجين تاي لما النبي عليه الصلاة والسلام كل ملائكة مليئ لهم سماي ما فيها موضع شبر إلا وفيها ملك وادع جبهته ساجد لله تعالى يسبح بحمده تم سماي بملؤ انتي ملئ لهم ملائكة يسجدوا لهم ملائكة سجود أو أنبيرهم مالتهم جنبارهم أب سجود أنبيرهم يسجدوا لهم إزي عينة إزي رئي لهم النبي عليه الصلاة والسلام إزي رئيهم النبي عليه الصلاة والسلام بزوح نجارات رب سبحانه وتعالى أرئيهم من الرسول عليه الصلاة والسلام نزيهم دمان النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم والله لهم لو تعلمون ما أعلموا لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا لهم كم تعني يعني تفلتوا نيركم تتخونوا سني بزوح مبخاكم نيركم قرب دمان مسحقكم نيركم لهم مالتهم بل لهم وخرجتم إلى الصعادات تجأرون إلى الله تعالى لهم أبقوبتات وصيكم ترفعون أصواتكم بالاستقاسة مالتيو دمصكم عوابلكم يا رب لكم ملمنكم نيركم لهم إذن حتى ملائكة خيترفوا أب سماي زلو كلهم بحادة تسريعهم سف غيرهم يسجدوا مالتهم ولذلك الله عز وجل انتايلو إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون له إذن تم ملائكة أب سماي زلو كيترفوا نرب سبحانه وتعالى يسجدوا مالتهم إذن إذي انتاي يرد أنا انت تباهيلو صلاة درجو سني عبي مخانو مكانا ناي صلاة أبقى مربسني عبي مخانو درجو يبرحلنا مالتيو ولذلك انتاينا خنبل ندلي مالتيو بقاري إذي صلاة إذي عبيتناتو درجاناتو سني عبيو أمو نحنا دماني دلنا أقالبون دلنا أستمرون أبناي صلاة دماني زعبيك خونا لو مالتيو أنبياء كلهم انتاي منيرهم تدعتباهلهم صلاة يسجدوا نيرهم ملائكة أب سماي زلو أب كل زلو ملائكة نرب سبحانه وتعالى يسجدوا حتى تسجدوا خلو كمية عينة مسرع جيرهم كم تسجدوا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام قليت أمولنا مالتهم إذن إذن تا يرد أنا مالتيو إذا صلاة زي أنا بحق عبيت كم زلوا كبرت كم زلوا مالتيو سلازي كبر حوي كبر تحفتي نسلات زلنا أقالبو عبيك خونا له تقداس الناس زلنا أبسلات ندع عبيك خيدا له مالتيو ملائكة رب سبحانه وتعالى تسجدوا بلوصات مروصات زخونو ولا حنت زين بزيبلهم رب سبحانه وتعالى ناب بمتاي قرارب له بصلاه نحنا وناب رب سبحانه وتعالى انت داخل نقرب كوينا حاجه زلنا غداي زلنا كاب رب سبحانه وتعالى انت داخل لمن كوينا بصلاتنا نقرب زلنا مالتيو صلاة انت دا تسجد كوينو حدا سب ناب ربي زقربه يزخون بفلاي دماني اب سجود كتكون كلخا انت دا تسجد كالخا ومو سجود كوين كان رب سبحانه وتعالى انت دا تلمون الله كوينكا اقرب خازل لخا مالتيو مو الحمد لله رب سبحانه وتعالى زقرارب صلاة هيبونا ان كلو نابو زقرب نحنا ولا مزخلو زنبنان مزخلو قدلتان الله سبحانه وتعالى ناباي كتقربون تدعى لهم بصلاتكم تقربون تدعى للناس نزي صلاة زي كميلنا خنسنف نخيل مالتيو بل اب صلاة زلنا اتكرت اب صلاة زلنا اقالبو زعبي يخون زلو مالتيو نحنا كلاتنا سم زنبينا مالتيو زنبنا غفرلنا ندلينا زنبها غفرل كان تدلي كوينكا زنب بمنتهي غفر انت تباهلو بصلاتيو كلما سب صلاة ابزحو كلما تزنب زنبرو انتي يخونلو مالتي يغفرلو مالتي يوم القيامه دماني تصبصامنات كادماني فوكس خون انت دا بعل صلاه كوينكا انت دا صلاه غدلت حاليكو خوينو جن انتي مالتي كاليد سراحات كون غدلو يزخون مالتي ولذلك الله عز وجل انتي بالمالتي يوم القيامه مسكون تصبصام مستغبر انت دا تصلاتو غدلو انت دا خوينو انظروا لعبدي هل له من نافله يبحال مالتي اذا بارياي سني صلاتو غديلو سناتات دسغدو زبزحز نبره الله دو رأيلوس كي بحال مالتيو كابتي سناتات زلو شعو يرأي مالتيو تسنا زمصي دماني نتفردخا يمل الكا مالتيو سلازي صلاه عبي درجه سلازلو اب
سلات أتكرت كنجبر يجبأنا وصلى الله وسلم على نبينا